السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، ان شاء الله هذا الفيديو راكم تكونوا كامل باحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله راح نديروا الدرس على هذه الماكينه، دائما هذه super zigzag. شوفوا، هذه قلت لكم باللي ماكينة مليحه، بصح كاينه حاجه، كي تشري شري Singer، تلقي هنا مكتوبة Singer super zigzag. كاين اللي مكتوبة غير super zigzag وماهيش مكتوبة Singer. المهم هذه اللي مليحة فيهم super zigzag، لازم تكون هنا Singer. المهم حنايا ان شاء الله درسي نهار اليوم، كاين واحد الاخت قالت لي انه الابره كي تهبط البرا ماهيش تلتقط ليها الخيط. كي تهبط البرا هكا الخيط ما تجبده لهاش من ال canette. حنايا عندنا المشكلة تاع نهار اليوم، ان شاء الله الحل تاعها وين؟ الحل تاعها في حامل الابره. شوفوا، كي تكون الحامل الابره هابط بزاف، هنا شي يدير؟ غادي الابره تولي تتقرد. كي يكون هابط، كي تشوفيه هنايا، كي يهبط منه وتشوفي كاع الابره واصله هنايا، عارفي باللي هنايا حامل الابره هذا هو، يا اما الخيط يولي غير toucher يتقطع، ولا البرا تاني غير تهبط تنقرض. هنايا عرفي بلي الحامل الابره نتاعك راه هابط بزاف. وكي يكون تهبط البرا وما تطلع لكش معاها الخيط، هنا عارفي بلي حامل الابره نتاعك راه شوية طالع، على خاطر البرا كي تهبط، على خاطر هنا هذه العين تاع البرا كي تهبط ما تطيحش مع هاد ال porte-canette باش تجبد لك الخيط. شوفوا ال réglage تاعها نيشان، كي تهبطيها كاع تجيك هنايا. دوك نوريكم وين نفتحو وكيفاش نريقلوها ان شاء الله. وين غادي نفتحو؟ غادي نفتحو هذا الباب تاعنا كيما هكا. كي تفتحي، شوفوا المفتاح الخاص بهاد هادي، ماهيش كيما ال machine السوداء. الماشينه السوداء عادي غير مفتاح carré، هذاك المربع، تحليها وتصنعيها normal. بصح هادي المفاتيح، شوفوا هادو راهم يجوا série، يتباعوا مع بعضهم كيما هكا، يجوا نظن 6 ولا 7. المهم يجوا فيهم كاع الاحجام. حنا الحجم اللي غادي نسحقوه هذا. شوفوا هذا كيفاش يجي كيما هكا. شوفوا يجي نظن فيه ستة، واحد، زوج، ثلاثة، فيه ستة تاع الاتجاهات. هو اللي غادي كما انا داك اليوم كي كنا فتحنا باش ريقلنا الاسنان، كنا ريقلناهم بهذا. تفتحي هذا بهذا، تفتحي الفوق، تفتحي منه، يعني اي حاجة تبغي تريقليها فيها تفتحي بهذا المفتاح كما دروك. شوفوا ها هوينا دوك، هذا هو حامل الابره، هذا الحامل الابره، وهذه الابره، يعني الحامل الابره هذه هي. هذا هو اللي راه حامل لينا حنا الابره نتاعنا، يعني اللي راه شاد الابره هذا هو. شوفوا دوك كيف فتحت وراني دروك كيف فتحت هكا وراني نطلع، راني دخلت هنايا. كيف فتحت الباب راني دخلت هنا في حامل الابره. هذا صراحة هذا الفيديو ما كنتش دايرة باش نحطه اليوم، بصح كي شفت واحدة الاخت قالت لي راها تقارع لهذا الفيديو، قلت معليش راه الليل وراني درت لكم شوية الضوء باش يبان لكم، قلت لعل وعسى بالك مسكينه تكون باغا تخدم ولا، ندير نحط لها هذا الفيديو. شوفوا هنايا، شوفوا هذا حامل الابره كيفاش غادي نفتحوه. تفتحيه هنا، هذا يدخل لك هنا، هاي نظن هذا اللي يجي، ايه شوفوا يجيه الصغير كاع. ديك المرة في الداخل وهنا فتحت بهذا، بصح دروك شوفوا غادي تنفتحوا بهذا الصغير. دخلي هنايا، هنا يدخل. كي تفتحيه عادي هنا يكون مزير. ديري كيما انا داك اليوم درت لكم بهذا هكا وتفتحي. ها راني فتحته، ها وين راه تفتح. كي تفتحيه انت هنا واش غادي ديري؟ شوفوا هنايا كيف فتحت هنا، غادي خلاص يولي يلعب وحده. ها وين يولي يطلع، راكم تشوفوا، ها راه يطلع ويهبط. انت كي هنا كي ديري اول حاجة اش غادي ديري انت هنايا؟ غادي الاولى اللي تركزي عليها، خلي الابره شايفه فيك، الابره تشوف فيك هنا. صاي هنا شوفوا هذا راه يطلع ويهبط كيما نبغي انا. كيفاش غادي تريقليه؟ تحطي صبعك، خدمي دروك، خدمي غير بصبعك، حطي صبعك كيما هكا وخلي الابره هنايا. شوفي هنايا دروك وين تشوفي، شوفي هنايا، ما تشوفيش فيه هو، شوفي هنا في الماشينه نتاعك. شوفي حنا صحيح حنا درك ما نراعولاش هو، نشوفو فين تحطي صبعك هنا ومشي شوفي في الماشينه نتاعك. هبطي هذا تاع الماشينه كاع هبطي. حيت علاش انا راني نقول لكم خلي هذا صاي، هذا دروك ما راش مريقل، ها ولا ما راش مريقل. انا راني باغية دروك نريقله، شا ندير؟ نمشي نهبط كاع الماشينه نتاعي. شوفوا هنايا هذا هو، شوفوا الماشينه نتاعي هنا. هنا نعرف بلي راني هبطتها كاع، حيت هو دوك انا كي راني حليتها معكم ما راهش مريقل. ها voilà هنايا ال machine تاعي ها هي وينه. هنا تعرفي ال machine تاعي كيما هكا راهي كاع هابطه، نخليها هكا ال machine تاعي هابطه. دروك انا كي خليتها هابطه غادي نمشي منا، خلاص منا راني هنا راني هبطتها كيما شفتوا معايا. نمشي هنا ندير الصبع نتاعي هنا، نحط غير بصبعي غادي نريقلها. نمشي هنايا نهودها نهودها نهودها، كي توشي صبعي نحبس، نخلي دروك راني نحس. شوفوا النقزه نتاعي، النقزه نتاعها هاي وين راها في صبعي، راهي نقزتني في الصبع. نخليها نبقى هكا شادتها ونهبطها هكا، نخليها نقزتني في صبعي. كي تنقزني في صبعي هنا نعرفها. شوفوا وين راني، شوفوا الكانيطه هذه كيفاش راه، شوفوا ال porte-canette كي راه، شوفوا الابره وين راه. ها voilà مع صبعي نيشان، نبقى هكا شاده الصبع نتاعي انا، نبقى دوك هكا شاده بصبعي باش هذا ما يزيدش يهبط لي بزاف. خلاص كيما هكا. من بعد واش نمشي ندير؟ نمشي هذا نزيره، خاطر لما زيرتهش زوج ضربات تنقرض البرا، هذا يزيد يهبط لك بزاف. نمشي نرجع نزيره، نزيره غايه كيما هكا. ايوا خلاص دروك نشوفو كيفاش تخيط معانا. غادي نركب دروك ال canette نتاعي، نشوفو ولا تجبد لنا الخيط ولا لا. اذا شتيها جبدت لك الخيط خلاص عارفين ال machine نتاعك راهي مريقله. شوفوا راه هبطت، ها voilà هبط، ها voilà جبد لي الخيط. هنا تعرفي باللي خلاص ال machine نتاعك راهي مريقله. حتى لو كان نمشي نشوفوا الخياطه، شوفوا خواتاتي هاد المشكله فاش تجي كي يكون عندك البره هادي ما تجبدلكش الخيط، وكي يكون عندك تخدم لك زوج غرزات نيشان وتكبر لك غرزه، تعاود تخدم لك ثلاث غرزات نيشان وتصغر لك غرزه. هنا عارفين باللي حامل الابره نتاعك هو اللي ما راهش نيشان. هنايا تريقل تاعها هذا هو. شوفي ما تقعدي تراعي البره وين هبطت ولا شحال هبطت مع ال chariot ولا لا، ديري غير صبعك انت، خليها ناقزه في صبعك غايه، محسوب تحسي صبعك كيما شفتوني انا، وتهبطيه وتريقلي. هذا مكان. دروك نشوفوا حنايا كيفاش راها، اذا راها منظمه. لا ماهيش منظمه الغرزه، عرفوا باللي هنايا الحامل الابره ماهوش طايح لي نيشان. شوفوا الغرز راها ما شاء الله، ها هي. شوفوا الغرزه من انا ندير الخيط الاسود. راش باين هنايا، ها هي وينه منا. راني بدلت لكم اللون تاع ال canette حيت كان كحل. شوفوا حتى القماش، القماش راها تمشي فيه ما شاء الله. نوريكم كيفاش راهي خادمه معنا الغرز. شوفوا هذه في الجهه هذه كان عندها المشكله اللي فاتت تاع السنين ما مش طالعين. شوفوا دروك ما شاء الله كيفاش طلعوا، ها هم هنا مادام طلعوا ولات قماش يجينا نيشان تسحبه، ولات الغرزه ثاني تجي شابه. شوفوا ثاني من تحت، شوفوا الغرزه ثاني هنا ما شاء الله، شوف كي راها شابه. شوفوا هنا الغرز كي راهم جايين شابين تاني اللي من تحت، ها وينه. شوفوا الغرز تاني الاماميه شابه ما شاء الله، ها وين الغرزه تاعها هنا راهي ما شاء الله. ان شاء الله شوفوا الفيديو الجاي غادي نوريكم كيفاش تتزيت وكيفاش وين نديروا ال graisse. ال graisse هذا هو ال graisse تاعها تشروه، هذا هو. دوك نخبركم هذا علاش نديروه فيها وين نديروه ولا نديروه ولا ما نديروش ان شاء الله، هذا في الدرس الجاي. المهم هنايا ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا هذه المشكله تاع اليوم، كيفاش ما تجبدلكش الخيط، واذا كانت الخياطه نتاعها تاني ماشي منظمه. ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوا معايا هذا الدرس، وربي شهد عليا ما نبخل خياتي بحتى حاجه. تاني نتوما ان شاء الله توقفوا معايا. تخلوا لي هذاك الاعجاب وهذاك الاشتراك وتخلوا لي تعليق شباب، وشكرا بزاف. ربي شاهد هذوك التعليقات اللي راكم تخلوهم لي، كيما نتوما راكم تدعوا لي ربي تاني انا راني نفرح وندعي لكم ربي. ان شاء الله تكونوا خواتاتي اللي ما رزقنيش ربي بالاخت، وربي يحفظكم وربي يخليكم، وشكرا لكم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. كاين حاجة، كاين مرات تكون كانش اخت مستعجلة وعندها كاش مشكلة، بالك نطول باش ندير لك فيديو ولا باش نرد عليك، بعتي لي في الفيسبوك. راني كي تدخلي القناة الفوقه راح تحت اسم القناة راه كاين الفيسبوك تاعي، ابعثوا لي مرحبا بكم. كاينه شي حاجة ما تبعتوليش سلام ولا كاش حاجة، بعتي لي نيشان قولي لي انا جيتك من القناة راه عندي مشكلة، حيت كاين بزاف ما تعرفيش شكون. بصح كي تقولي لي الاولوية لاصحابات، ما نكذبش عليكم، الاولوية اللي جوني من القناة هما اللي نبدا بهم الوالا. والى هنا اترككم في رعاية الله وحفظه، دمتم اوفياء لهذه القناة، ومع الف سلامه.